الدملوج الكويتي القديم، بسويه معاكم على أصوله قديم، يعني شغل قبل. كلاصين حليب كرنيشن، طبعا متعلمتها من أمي الله يحفظها، وأمي متعلمتها من رفيجتها الله يرحمها. قاعدة أصور لكم بالتفصيل. كلاص زبدة مذابة، 4 كلاصات طحين كلهم نفس الكلاص. نحط الطحين، زبدة، كلاصين حليب وكلاص زبدة بس، ونخلط، لا خميرة لا ملح لا سكر ولا شيء. الحشوة هيل وسكر بودر وجوز، لا تضيفون دارسين ولا أي شيء، أنا قاعدة أسوي لكم شغل قبل. وضروري شوفوا نفس الوقت الريحة تبط الراس. هذا الجوز بعد ما دقيناه نحط قفشة هيل ونشوف. سكر بودر ايضا تحطون وتشوف، انا الحين حطيت شوفوا 3 كفاش مع قفشتين هيل. تعرفون يعني شلون ريحه قبل كذي بهذه الحجم الدوائر، وتخلون ترقونها. تبون تسوونهم مدورين مربعين كيفكم، وتلفونهم ما يبيلهم اي شيء. تسكرونهم بهالطريقة، شفتوا ايش حلوهم؟ سوينا هالكمية، طبعا نقليهم بالزيت وقصر الجولة شوي. شوفوهم ترشونهم عاد شو لما يبرد بالسكر البودر، شوفوا شيء لذيذ، يعني شغل شغل تحسون بالماضي، الحنين إلى الماضي. صج نحطونهم شوي شوي او قلبوهم، ونرد نحط عليهم السكر. شوفوا بس، تبون اجرب معاكم؟ هذا مش اقول وش احكي، هذا اقول امبيه.